تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد اللي فيه بوكان. قلت ندير لكم هذا الفيديو نوري لكم شويه المناظر الخلابه. شوف واحد الهواء علامه. ايوا كي راكم؟ كيف الاحوال؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم فوتين هاد الصيفه مع الكورونا عاودت ولت. حنا الكورونا عاودت هاي تطلع قالك صارنا صيعات واش داير لي ماسك كلام داين وكاين اللي لا. هيا ما نعرفش نامنوا. تكون مامي يقولوا بلي الكورونا عاودت طلعت ثم في البلاد، حتى هنا الحالات قالك طلعت. اللي يديروا فاكسان الزوجة زعما يقول لهم ديروا فاكسان الزوجة ما يديروش غير وحده، والثالثة على 6 شهور حتى العام. هيا في البلاد ثاني قالك طلعت. الله يجيب الخير. هاي باينه بلي هذا العام غادي يروح هكا، ما غادي لا يحلو ولا والو. واحد الهواء راه شباب بزاف هنايا علامه. شباب شوف عندكم الغيام كان مغطي هذاك هو تشاي سنتر هذا كان كاع مغطي. الحالة مغيم وانه صبت النورة يوميا تصب. تحسبوا كاع مشي صيف يوميا راهي عندنا النوم. هيك حبست قلنا نجو هنايا صار الغيام. شوفوا الغيام
عندهم. شي ما لقيتش بلاصه نجمع تعرفوا موسخين كاع الدعوه بحال هنا كاع موسخه على بالكم. هذا البط في واحد البلايص مانعينهم ومانعين تعطوهم الماكله خاطش يوسخوا بزاف. لا ديك الضربات هذيك الضربات نعوضها هكا. لا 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 سهلة. لا لا وهي تشوف الهواء وين الفيديو. شوف راحة تشوف الهواء هي وتتمعن دايرة ريلاكس. تعاود تولي واحد الهواء والله لا الغم ما يقلعها عالم. شتو حال كان مغيم الصيف والغيام عندنا. شوفوا الغيام قبيل كيما هكا جات واحد شويه تاع الشمس ومن بعد راحت. حنا مجمعين حنا جمعنا بدوك الكراسه اللي وريتهم لكم قبيل. هيا دوك نزيدو شويه ومن بعد نشاورو. جينا نشمو الهواء برك. هذا مكان يعني هذا الفيديو ما كنتش دايره باش نديره لكم، ما كنتش يعني ما بريباريتلهش ولا حاجه. بانت لي معدا شحال ما بارطاجيتش فيديو معكم. هيا كنت ندير معكم هذا الفيديو اليوم، يعني فيديو خفيف كنت نطلع عليكم نسقسي عليكم كي راكم. هبوك بلاصه شابه بزاف نقيه. شي غالية الكرا فيها غالي. شوف صاير غراب الحال المغرب. المغرب هذيك خطأ دخلتكم ليه كاين فيديو وريتكم الكابنات. يسيبونا حل الدار. هاني هنا شوفوا كي ضاوية. في الليل شابة وفي النهار شابة. كيما كنا مجمعين هنايا. شوفوا اش حاطين هنا.
صح ما مليحة. صوصيص انا مولي للدار كنا باغي ندخلو كاش قهوة كانت قهوة ملقيناش. عامرين هنا اللي على الطريق عامرين. شوفوا هادي صالة تحديد. ليسونسيال ندير لكم هذا الفيديو الخفيف ظريف صغير طلع عليكم. غنجمعوا هنا قرعوا. شوفوا كل حاجه اللي تعجبكم هي كراسه في كل بلاصه، يعني وما تروحوا تلقوها هكا وين تجمعوا قارعوا اللوطوتي. هي وهذه هي. نتمنى ان شاء الله يا ربي الفيديو يكون اعجابكم. تخلوا لي لايك والكومنتير تاعكم وبارطاجوا الفيديو مع احبابكم. هيا ونقول لكم مع السلامه حبيباتي، والى فيديو جاي ان شاء الله.